السلام عليكم أزول في اللون فريد النجاري كارديولوج راني مع توجور مون امي سليمان انيسيست ريانيماتور. اليوم في فيديو قصير نهضر لكم على واحد الوضعيه تاع اللي يقدر يديرها المرض كوفيد 19 اسمها لو ديكيبيتو سونترال، يعني أن يرقد على الكرش. هذه الوضعيه يستخدموها بزاف هنا في اوروبا وفي معالجه مرضى كوفيد 19. وعلاش؟ باسكو تحسن بزاف الاكسجين، نسبه الاكسجين في الدم. سليمان فهمنا شويه كيفاش هذا لا بوزيسيون تقدر تحسن نسبه الاكسجين في الدم. هي السلام عليكم. هي حاجة سهلة. هو الإنسان اللي عنده هذا المرض تاع الكوفيد، البومون تاعو يتكمش. فهمتوا كيفاش يتكمش؟ في لابارتي باس، يعني في المنطقة السفلية تاع البومون. الإنسان كي يتكمش، يعني نسبة تاع البومون اللي تتنفس هاي تنقص. باش نعاودو نفتحو هاد المناطق، الانسان يرقد على كرشو. كي يرقد على كرشو، الهواء اللي يتنفسو الانسان يجوز لهاد المناطق اللي تكمشو. هذا هو يعني بطريقه مبسطه الفهم العلمي تاعو. سي با لا بان ندخلوا في لي ديتاي، ما يهمناش لحد الان. الان دوكا نروحوا باش نشوفوا يعني هذه الوضعيه هذه بطريقه يعني عمليه، كيفاش المريض يقدر يديرها. وخونا فريد حيورينا كيفاش نديروا هذه الوضعيه. دونك راني الاكسجين هذه الوضعيه سليمان نقدروا نستعملوها كيلكو سوا النيفو تاع الاكسجيناسيون تاعنا، سواء عندنا دي لونات ولا ماسك ولا ماسك اوت كونسونطراسيون. دون تو لي كا في كل الحالات راهي تحسن ليطا تاع المرض، وسورتو تيفيتي لاغرافاسيون تاعو، تقدر تمنعو باش يولي حاله معقده. هي مام دي زيتود، كاين دراسات علميه بلي تقدر تجنب المريض باش يروح للانعاش، لا ريانيماسيون، لانتوباسيون. سا فو دير تو سامبلومون تقدر تنقذ المرض، سوفيه. دونك l'oxygène, quel que soit lunettes ولا ماسك سامبل ولا ماسك اوت كونسونطراسيون، ما يجينينيش باش ندير هذا لو ديكوبيتوس فونترال، نرقد على الكرش. واش نسحقوا كاع باش نديروا هذا الديكبيتيس فونترال؟ دونك واش نسحقوا لو ماتلا، لو لي تاعنا، ونسحقوا دو كوسان ولا واحد. دو كوسان احسن بور لو كونفور. كيفاش ندير؟ Donc je m'allonge. هكذايا. دونك كما راكم تشوفوا دار مخده اللي تكون في صدرو، وهذا المخده ما لازم اللي تكون في صدرو ما لازمش توصل حتى الرقبه تاعو. شوفوا بلي الرقبه تاعو راهي فيد منا، ومن بعد دار مخده واحده اخرى على راسو باش يكون كونفورطابل. دونك هكذا هاد المنطقة هذه يجوز لها التنفس، يجوز لها الهواء ديريكتومون لهنايا، وهكذا البومون يقدر يطلع ويقدر يهبط. انت راك داير الاكسجين تاعك، شوف راهو بالماسك داير الاكسجين، ما كاين حتى مشكل باش يقدر يقعد. الان هذه الوضعية الناس ديرها كما كنا نديروها في الاوروب، يديروها بين 2 سوايع 3 سوايع 3 خطرات في اليوم. قال زعما نعطيو مثال، قال من 8 زعما واحد يستقهوى من 8 حتى ل 10، ومن بعد يديرها من 2 حتى 4، ومن بعد كي يتعشى يدير 2 سوايع كي يتعشى. قال زعما من 8 حتى ل 10 تاع الليل. وينصح وحنا كنا نديروها هكذا كي كنا كي كان عندنا الكوفيد، كنا نقول لي مالاد يرقدوا كاع واسمو الليل بهذه الوضعيه، تاع ترقد فوق كرشك، سكون ابل لو ديكيبيتوس فونترال. هاد rien n'empêche, même avec
لو ماسك هاوت كونسونطراسيون تقدر ديرها. وننصح تاني خاوتنا المرضى هذا كي يدير واسمو ديكيبيتيس فونترال يطلع نسبة الأكسجين داخل الدم. كي يطلع نسبة الأكسجين داخل الدم أنت تتنقص الأكسجين اللي راهو يجيك في القرعة. Donc tu vas faire des économies. On peut faire du coup en fait des économies وهكذا تقارديو في اسمو الأكسجين. هذه هي. Donc le message كما قلنا لكم le décubitus ventral هذا il coûte pas cher. ما راش حاجة غريبة. يستخدموها في أوروبا في l'hôpital pour les malades Covid-19 quel que soit le niveau de gravité تاعو في كل الحالات c'est démontré يحسن نسبة l'oxygénation في الدم. c'est-à-dire le malade يقدر يبرع vite يقدر يخرج من l'hôpital vite et ça permet d'avoir de la place aussi à l'hôpital. في الحالة وين الإنسان يعني ما حملش يقعد بزاف لازم يفورسي روحه. لازم يفورسي شوية روحه يقدر يقعد مينيموم ساعة. وأنا ننصح خاصة في الليل وين الناس تتعقد في الليل اللي تعقد بزاف يسي يرقد الماكسيموم على كرشوه. هذه هي سكون ابل لو ديكيبيتوس فونترال. وان شاء الله ربي يشافي كاع المرضى. وما تنساوش بهاد ديكيبيتوس فونترال يقدر يولد سعله. سي تو في نورمال يقدر يولد السعله واللخمه. انت هادوك الخامي هادوك ما تخليوهمش لازم تبزقوا. كل ما الانسان يبزق ينحى دوك الخامي كل ما البومون تاعك الريه تاعك تتنفس مليح. Très bien. Donc Slimane, merci. J'espère que la vidéo هذه تستفدوا منها بزاف المرضى تاع الكوفيد 19. Surtout ديروها في l'hôpital, c'est important. On appelle تاني les soignants تاعنا, les médecins, les infirmiers d'inciter les patients يديروها. C'est très important et c'est très efficace. Wassalamu alaikum.